المزمور 111. هللويا. كنحمد الرب من كل قلبي في المجلس ديال اللي متقيين الله وفي وسط الجماعة. أعمال الرب عظيمة، كيتمعنوا فيها كاع اللي كيبغيوها. كل ما دار عظيم وعليه الهبة، والعدل ديالو كيبقى على الدوام. بغانا نتفكروا العجايب ديالو، راه الرب حنين ورحيم. عطى الماكلة للي كيتقاوه وكيتفكر على الدوام العهد ديالو. ورى القوة د أعمالو للشعب ديالو من اللي عطاهم الورد الأمم الآخرين. الأعمال ديال يديه حقانيين وعادلين، وكاع الوصيات ديالو صادقين. كيبقاو ثابتين طول الزمان وعلى الدوام، حيث مبنيين على العدل والحق. الرب فدا الشعب ديالو وعطاه العهد ديالو على الدوام. الرب قدوس واسمه كيخافوه كاع الناس. البدو ديال الحكمة هو خوف الرب، وكاع اللي كيدير هاد الشي راه من الفاهمين. تسبيح للرب غيبقى على الدوام.